I refused many, many films and media because nobody should tell me if I carry this or not. This is freedom. مش حد بيتحرق. احنا عندنا بيتحرق بنطفه عين. وحصل حاجه زي كده قبل كده كتير. احنا نساء هنحرر مصر. احنا نساء هنحرر مصر. En Suisse, maman a pris la liberté de choisir. Elle a payé cher. Contre toute attente, elle a préféré un Africain, un Égyptien. Toi, papa, mon baba. أنا بقى اللي كسر المحرمات، هذا الخطاب الذي كتبته إلى الله. إذا ما كنتش هتبقى عادل وأنا وأخويا نبقى زي بعض، أنا مش مستعدية أبداً إن أنا أؤمن بك. في الأول أول ما اشتغلت أوبر طبعاً كان مستحيل أقول لماما أو أقول لبابا، ومش الحاجة اللي هم يعني مش هيبقوا شايفين دي شغلانة بنت ينفع تعملها. أيوة أنا دلوقتي بتكلم على كونسبت إن أنا أمشي وأعيش لوحدي. لا مش مقبول. ليه؟ أنا ماشية بإرضاء المجتمع مش بإرضاء نفسي. Tu t'en foutais des conventions, papa. Combien de fois tu m'as amenée dans des cafés, seule femme au milieu des hommes. لو سمعت كلامك بس هو حاجة متعارض مع التقاليد بتاعتها. وماله؟ ما هي لازم تتأذي، ما أنا اتأذيت. لازم الإنسان يتأذي. الحرية لها ثمن. Deux jours plus tard, tu étais expulsée. Et maman n'a rien pu faire. كنا جبنا الشيشة لسابينا.